تتكلم. السلام عليكم. تلفزه خويا. عندك ما تقول في موضوع الحريه؟ عندي برشا ما نقول يا خويا. خويا، ما حرية تعبير توا؟ توصلوا لي كلام هذا، توصلوه لي قدام الناس الكل. ما حرية تعبير يا خويا؟ نقصونا شوية من الحرية بصراحه. كانت نجموا نحيوه، نحيوه. هذه حاجة اسمها حرية خويا، نحيوه. تشوف الحرية تاعنا وين وصلت يا خويا. صباح حريه، عشية حريه، ليل حرية يا خويا. هاي ثم بلدان، ثم شوية عايشك، ثم بلدان قاعدة بلاش حرية ولاباس عليها. نحن عملتونا الحرية هذه، ما فهمتش علاش يا خويا. نحونا يا خويا، نحو ما عادش عندنا بيه، ما عادش نحبوا الحريه. تحب الحرية انت؟ تحب الحريه؟ ما تحبش. نحونا، ما عادش حاجتنا بحاجة اسمها حريه. يسي كرهناها الحريه، فدينا منها. كنا لاباس علينا رايضين هكا ولا كنا لاباس علينا رايضين متفرهدين شيخين. حتى تونا الحرية هذه، ناس هاربه وناس من ماكله بعضها وناس كلوا للتفر. يسي يا خويا من الحريه، ما عادش عينا به. الديمقراطية هذيك. كانت نجموا ديمقراطية شوية تنحونا منها زاد. يزي من الديمقراطيه، كرهتونا في يومها بصراحه. كل يوم ديمقراطيه، كل يوم حريه. لا ناحي يا خويا، ثم بلدان ما فيهاش حريه، عايشين امورهم واضحه. صحيح ولا؟ صحيح ولا؟ ياك عندك ما تقول انت في الكلام نحكي فيه؟ ما عندك. ما عندي ما نقول. تفضل توصل لي كلامي يا خويا. ما حرية تعبير ولا يا استاذ؟ كلم فيك، توصل. يسر يسر، قلت ربي يسر. الحرية هذه وقتاش نحوها؟ اعطونا خويا وقت، اعطونا موعد وقتاش نحيوها حاجة اسمها حرية. تو 7. لا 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 لا، بالحق في يدك. شفت الحرية وين وصلت؟ هذه الحرية وين توصل؟ هذه هي شو معناتها الحرية؟ تجي تتكلم تاكل الكف كرتوشي خايت. هذه الحرية وين وصلت؟ stop تو يس فيه البركة. بارك الله فيك. عايشك. السلام عليكم خويا. السلام. شبيك تبكي؟ لاباس؟ خليني مرزومك، خليني. خويا شفما؟ شبيك لاباس؟ خويا تصورت هو يا خويا ياسر بالحرية عملتوه فينا بصراحة. يزونا يا خويا، انا زين معذب بالحرية هذه، عذبتونا يا خويا. فديت يا ربي يا ربي. حرية كل يوم حرية، يز يا خويا نحيوها حرية. عجبكم تو عادي جرة الحرية هذه بالرزق يا خويا، ما عادش عيني. بغصتي انا جرة الحرية، الليل ما عادش نرقدوا انا جرة الحرية بتاعكم يا خويا. خلونا راضيين، ما يحبوش حرية يا خويا، ما يحبوش الحرية. اسمي حرية ليل حرية، هاي الناس ما عندهاش حرية لبس عليها يا خويا. يعني هيك كيف يا خويا؟ اختار برسمك، خليني عايش. خلوا حرية، حرية وديمقراطية كلمة يا خويا. خليه يضحك، عنده الحق يضحك، شيء يضحك هو. حرية يا خويا ياسر، راك شفتوا فلسطين عطاوها الحرية ايش صار فيها؟ راك شفتوا على عينيكم يا خويا. بارك الله فيك خويا على رايك. تفضل.